السلام عليكم البنات، واش راكم حبوباتي؟ واش راكم لاباس بصحة وعافية يا رب العالمين. اهلا وسهلا بكم بقناتي وقناتكم رحيم واللي ترحب بكم في كل وقت. البنات كما كنتم تشوفوا اليوم جبت لكم وصفة اقتصادية. تعرفوني انا بيت الاقتصاد. جبت لكم حلوى بدون بيض، حلوة الياغورت هذه اللي راها دايرة حالة وضجة كبيرة. في جميع يعني وين تروحي تلقاها في الفيسبوك، في الانستغرام، تروحي في التيك توك، تروحي للكواي، تروحي لليوتيوب. قلت والله غنجربها مع حباباتي. واش درنا اليوم؟ جبنا ريسيبي كما كتشوفوا، جبنا زوج بايط ياغورت. هذا يعني تجيبي الرخيص فيهم كامل، يعني ما تروحيش تشري الحاجه الغاليه، واللي تحب تشري الحاجه الغاليه هذيك حاجتها. او فوالا جبنا زوج بايط ياغورت كما كتشوفوا البنات، وجبنا ريسيبيو نفرغوهم في ريسيبيو هكذا. ما نخلو حتى قطره البنات في البواط، يعني نفرغوه كامل. كما قلنا اليوم راح نستعملوا الكيل تاعنا، نستعملوه كامل بالباط الياغورت هذو. كي نفرغوهم نكيلو بهم المكونات كامل. اليوم راني متحمسه بزاف لهذه الوصفه البنات، بزاف بنينه، يعني تستاهل الضجه اللي راها دايرتها. وليداتي والله غير عجبتهم بزاف وجاتني كونتيتي والله غير روعه، يعني بزاف كونتيتي كبيره. بزوج ياغورت برك كيما كنتم تشوفوا. جبنا زوج ياغورت وضعنا فوقهم زوج سكر. انا ننصحكم تنقصوا السكر شويه، ديروا باط سكر ياسر يعني تجي حلوة. درنا زوج زيت كيما شتو البنات. ولاغوم جبت انا لاغوم تاع البنان لهنا. انتي واش حبيتي لاغوم ديريها؟ تحبي ديري تاع الفريز، تحبي فاني، تحبي كيما تاع الليمون، واش حبيتو ديرو. فوالا خلطوا المكونات هذو مليح البنات. كنت تصيبوا خلطوهم بالضراب اليدوي، بالضرب الكهربائي، بالباتور، على خاطر الباتور كشغل يمحي داك السكر مليح ما تجيكمش الحلوى هذه يابسه ولا مقرمشه. تعرفوا كيما مالفه نقول لكم الحاجه اللي ما فيهاش الحليب تجيكم السكر تاعها لازم تخلطوه مليح مع المكونات. وكيما تعرفوا هذه حتى ما فيها لا حليب لا بيض كيما راكم تشوفوا. وضعنا زوج كيلات من المايزينا البنات ونخلطو مليح. وش هي المكونات كامل حنعاودهم لكم؟ زوج ياغورت، زوج سكر، زوج زيت، وزوج مايزينا اللي هي النشا، وقليل من الفالي. ونخلطو كامل المكونات مليح البنات. كنت تصيبوا كما قلت لكم بالباتر. فوالا نجيبو لهنا الفارينة البنات، نبداو نكيلو. نضيفوا فيها بالكاس ونديروها مغرب البنات أبالكم. وضعت كاس فارينة وفوق زوج أكياس من الخمارة كما تشوفوا، ما يعادل 10 غرام. نضيف بالكاس البنات ونخلط باه ما تخدعنيش الفارينة هذه وتجيني الحلوى تاعي يابسة، على خاطر نحتاجو العجينة تجينا طرية شوية ماشي مطلوقة، بصح تجينا طرية شوية ماشي يابسة ميه مطلوقة. فوالا لهنا لازم نلوح يدي باه نعرف القوام تاع العجينة. جربوها حبوباتي واش ماكمش راح تندموا عليها. خلاص انا جاتني عجوزتي يعني ذاقتها راح تموت عليها. قالت لي هذه حاجه روعه، يعني ما فيهاش البيض خصوصا مع البيض راه غالي. ما حبش يهبط خلاص، يعني حاجه ما فيهاش بيض وعندي شيخي عنده حساسيه هذه توالمو. فوالا كما راكم تشوفون غالبا الفارينة مليح. درت لهنا زوج كيسان 3 كيسان. هذا الكاس الثالث راني نضيف فيه بالتدريج. الكاس الرابع البنات نضيفه بالتدريج خلاص يعني حتى نشوف فيها القوام تاعها تماسك. بصح نتوما بالك تستعملوا غير 3 صاي سي بون، يعني ما تزيدوش. كما وصيتكم ضيفوها بالتدريج. فوالا راني غير نطم فيها البنات كما تشوفوا بيديا، مش تعجنوها البنات ولا تيبس معاكم. راني نوصي فيكم ونعطيكم في النصائح كامل. النصائح تاعها وش هي؟ تضيفي المكونات الاولى وتخلطيهم مليح لا خلطيهم بالضرب اليدوي. طولي وانتي تخلطي به السكر هذاك يذوب. السكر هذاك يخلي لك الحلوى تاعك تجيك يابسه، بصح كي شغل تحركيه مليح ولا تستعملي الباتر يذوب السكر ما تجيكش يابسه. والنصيحه الثانيه البنات تضيفوا الفارينه بالتدريج، ما تضيفوهاش ضربه واحده باه انها العجينه ما تخدعكمش وتجيكم يابسه. كل ما جمدتوا العجينه ونشفتوها يعني كثرتوها الفارينه راح تجيكم الجاتو تاعكم يجيكم يابس. فوالا هذا القوام اللي تحصلنا عليه. انا نلمها مليح ونقسمها على 2 البنات.
أنا لهنا نخليها ترتاح دقيقتين، ومن بعد نقسمها على 2 كيما راكم تشوفوا. نحتاج البولة الأولى راح نفتحها. لهنا البنات أنايا المول تاعي ولا الصينية تاعي 30 على 35. نتوما على المول تاعكم كيفاش، يعني أنا استعملت هذه الكمية في مول 30 على 35. نجيب البابي كويسون كنت قطعته قد المول البنات، قد الصينية باه يجيني سوا. نفتحها البنات ما تخافوش منها، خلاص أنا على بالكم على شحال درت السمك تاعها 1 سنتيم ولا قل، يعني جاتني رقيقة، ورقيقة ما تنساوش بلي فيها الخمارة، وراح نديرو طبقات راح نديروها محشية من الداخل. كيما راكم تشوفوا فتحتها، نفتحوها مليح فوق بابي كويسون، واللي ما عندهاش بابي كويسون تجيب كيس بلاستيكي برك وتقطعو يعني قد الصينية هذيك تاعها، باكي تحطها سوا وتجيك نفس السمك. فوالا كيما راكم تشوفوا نعدلوها. البنات الحشوة راح نحشيها اليوم، راح نحشيها بالجاتو والكاوكاو مخلطين مع بعضاهم. ان شاء الله يا ربي العقدة هذه تعجبكم، راح نديرها معاكم وتجربوها. فوالا لهنا جبت انا زوج كيسان جاتو مرحي، يعني أي نوع من الجاتو. عندي زوج مغارف كاكاو، عندي لهنا الماغارين هذه اللي خدمتها معاكم ماغارين مضاعفة، نزلت لنا عندها أسبوعين، نزلت هي البنات ما راح منها حتى شي، ونخدم بها الحوايج والحلويات وأنواع المعسلات يعني اللي نستعملهم ولا التحليات. العجينة هذه تاعي ولا هذه لافاغس هذه راح نطمها بالعسل البنات، ما عنديش انايا ما عنديش الكونفيتير. اذا عندك كونفيتير ولا عندك نسلي كراميل ولا با حبيتي طميها ولا شوكولاتارتيني ولا واش عندك طمي بها، يعني هذه حاجه ماكش ملزمه انك تقيدي بحاجه. فوالا كما راكم تشوفوا نطمها ونشوف القوام تاعها. البنات لهنا بعد ما شفتها طمت شغل جرت شويه، واش نروح نجيب زوج مغارف فارينه كما راكم تشوفوا، ونبدا نطم في العجينه تاعي. ليه نخلو الفارينه الاخر البنات بعد منك شغل نطروها باه نجيبوا لها الفارينه هذيك نلموها باه تولي ما تلصقش معاكم. فوالا هذه الكميه البنات دارت لي سوا يعني جاتني الطبقه تاعها هايله. نجيب بابي كويسون نلصقو نديرلو كيما شفتو شويه من هذا لافارس، نحطها من تحت باه هذا البابي كويسون ما يتحركليش يعني ويساعدني في الخدمه. نفتحها مليح يعني نفس السمك، يعني تجيني رقيقه، هذه جاتني رقيقه ياسر. نفتحها مليح في البابي كويسون، تتأكدوا البنات بلي راها تتنحى معاكم، ماشي راها لاصقة في البابي كويسون نتوما تجو تقلبوها وهي تلصق معاكم. لا تأكدوا بلي راه ماشي تلصق. اذا شفتوها تلصق ديروا شويه زيت ولا زيدوا عاودوا طموها بالفارينه باه انها ما تلصقش معاكم. فوالا نجيب ندير الطبقه الثانيه كما راكم تشوفوا نعدلوها مليح يعني ما تخافوهاش، خلاص راها كل حاجه في يديكم. نتوما طموا بشويه برك وتعدلوها بشويه. البنات الجهه اللي تشوفوها ما جاتش فيها لا فاغس هذيك تعدلوها وتنحوا منها ديروا منها، يعني تديروا لي شيت منها ومنها وكل سهوله باه تجيكم الحاجه شابه، ما تخافوهاش تقولوا خلاص فزدت لنا وصاي. فوالا كما تشوف فراني الطبقة الثالثة هذه راني نحل في العجينة وراح نضيفها من الفوق. البنات راح نحكو دركا على الفور 180 درجة، نديروها في الرف الوسطاني ولا حتى الفوقاني باه طيب لكم مليح. ثاني حاجة البنات كي تشعلوا عليها من الفوقة لازم تكون تعسوها البنات، كون تخلوها كشغل تحمر ياسر كشغل راح تحرق تولي تجيكم يابسة من الفوقة، تجيكم هشوشة من تحت ويابسة من الفوقة. عليها ما تخلوهاش من الفوقة تخدعكم وتقعد تحمر ياسر. هاني وصيتكم ما تقولوش جاتنا يابسة ولا جاتنا حاجة، راني نقولكم كامل الأسرار اللي تخليها تجيك هشوشة. فوالا لهنا بعد ما قطعتها كي ما تجيكش سوا تعدليها عادي في بلادي ما تخافيهاش، خلاص. فوالا لهنا واش نجيبو السكين تاعنا ونبداو نشوفو كيفاه نقطعوها.
نقطعوها كاريات صغار، واش حبيتو قطعوها، تحبو مقروطة، تحبو كاريات، تحبو مستطيلات، يعني هذه على حسب الأذواق وعلى حسب ربة البيت واش حابة دير. فوالا، خصوصًا هذه مديها لبنياتك الصغار يتعلموا فيها، هُما اللي يحبوا يديروا هذي الحفايس يعني الجديدة والمليحة. فوالا لهنا نجيبو قرعة السعيدة كما راكم تشوفوا، كانت عندي لهنا في الدار، جبتها يعني خير من المغلاق، المغلاق هذاك وحدو. كي ديري القرعة هكذا كشغل تساعدك أنك تدوريها مليح مليح. البنات ندخلوها في الفرن، إحنا نشوفوها بدات تطلع معانا وتشد روحها، يعني هذه العجينة هكذا، إحنا نخرجوها ونزيدو هاذوك الثقبات نفتحوهم مليح باه نديرو فيهم الكونفيتير ولا أي حاجة حابين نديروها. فوالا لهنا ندخلها في الفرن، شوية من التحت برك وساعة نشعل عليها من الفوق، ما تخلوهاش البنات تحمر كيما قلت لكم. أنا خليتها شوية حمارت، جاتني الطبقة هذيك الفوقانية خلاص كشغل قاسية شوية، بصح من بعد كي غطيتها ووضعتها في البورتمونجي طرات، بصح أنا ما ننصحكمش تخلوها تحمر كيما أنايا. لهنا بعد ما يعني بقات لي في الفور مدة 20 دقيقة حتى 25 دقيقة البنات، على حساب الفور تاعك. جبت لهنا سكر غلاس غير تخرجوها، حطوا عليها سكر غلاس باه سكر غلاس هذاك يلصق في الحبة مادامها سخونة. فوالا، أنا البنات شنو حندير، جبت لهنا كونفيتير المربى وضعتلو العطر تاع الموز اللي وضعته في الحلوى تاعي، ونبدا نفرغ فيها بشويه كيما راكم تشوفوا، يعني ما وضعتلو لا مزهر لا ما لا حتى حاجه، غير فتحته برك حللته ودرتلو الملون ولا غوم تاع الموز. نعمر هذوك الفراغات كامل البنات كيما راكم تشوفوا، تحبوا تعمروه بالكونفيتير عادي، تحبوا بتاع الفراز، تحبوا ديروا بال نسلي كراميل، واش حبيتوا ديروا فيه، حتى الشوكولا تقدروا ديروها. فوالا لهنا وصلنا لنهاية الفيديو البنات، نفتحوا العجينة هذيك اللي كنا قسمناها غير من الفوق من الأول، كشغل برك درنا لي طراس، بصح دوكا نقسموها مليح كيما راكم تشوفوا، جاتني هشوشه جاتني بنينه، ان شاء الله يا ربي تجربوها وماكمش راح تندموا ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يفرحكم كيما تفرحوني. ما تنساوش تابوني في القناه وتفعلوا الجرس بيوصلكم الجديد تاعي، واللي مشتركه نقولها ما تنسايش ديري لي جيم وتبارطاجي لا فيديو هذا كامل لي زامي، وش حنقول لكم ان شاء الله ربي يفتحها في وجوهكم ويفتحها في وجهي ويسعد كل مسلم ومسلمة يا رب العالمين. السلام.